سلام خوتي خياتي، صباح الخير عليكم. كما راكم تشوفوا توافد كبير على جال الدجاج تاع 3 ب100,000. خوتنا راكم تشوفوا في الغاشي قدام عينيكم، يعني الكمية اللي جبناها كمية كبيرة بزاف، والغاشي اكبر من الكمية خوتنا. المهم الا لحقتوا بالدجاج راكم لحقتوا، راهي شحال؟ راهي 9:45. شوفوا الغاشي اللي راهو كاين، اللهم زيد وبارك، ربي يقوي الخير، ان شاء الله كامل تستفادوا من هذا الدجاج. شوفوا لي الغاشي اللي راه كاين على الدجاج تاع 3 ب100,000. مرحبا بكم كامل في بازار حفيظ الرحايا وين ما كنتوا. هنايا رانا في الفرع الجديد الخاص باللحوم والدواجن ومشتقاتها، ال marché couvert الجديد. اطلعوا برك معنا في ال live باش الناس اللي راهي معوله تشقى من البعيد على الدجاج تاع 3 ب100. خوتي اللي راهم جايين من البعيد ما كان له تجوا اليوم parce que راهو كاين شوية غاشي، باش ماشي كي تلحقوا على 2 ولا على 3 ولا على 4 بالك ما تلقاوش. توافد كبير خوتنا ومرحبا بكم كامل. كاين هنايا الطابله تاع الحشاوش، كاين كل خير كل خير، كاين التمر، كاين اللبن، كاين عندنا كلش خوتنا. اللحم ما بقاش، اللحم رانا في العد التنازلي ما بقاش يدخل. مرحبا بكم جميعا. السلعة والسومه 3 دجاجات ب100,000 عند حفيظ الرحايا خوتنا، وراكم تشوفوا في الغاشي قدام عينيكم. يعني اللي راهم جايين ناويين يجوا من البعيد ولا ناويين يجوا على 4 ولا الا ما لقيتش خويا مازال كاين الخير، وغدوه الصباح تلقاو. l'essentiel الدجاج تاع 3 ب100 نبيعوه كل صباح، كل صباح نبيعوا الدجاج تاع 3 ب100,000. هكا خوتي. هاكم تشوفوا في عملية البيع المباشر خاوتنا. هاي وعمو حسن داير مالك يا الله ما تقدري. هاي لك، يعني راكم تشوفوا في عملية البيع على المباشر. هاولك 3 ب100، 3 دجاجات ب100,000. عمو حسن 3 دجاجات الله يبارك ب100,000. او عمو حسن وعمي حسن لا بس ما كانوش مأمنين باللي 3 ب100، بصح دوكا على المباشر، على المباشر، على المباشر خو باش تجيني العشية وتقول لي ما كانش، ولا ما ذبحنا من الغاشي. هذا قال لي وين جاي؟ الفرع الجديد قدام الفرع الرئيسي، ها هو البازار، وهنايا رانا في الاخر. او يبان لكم رانا دايرين لكم plaquette هنايا قدام l'autoroute شرقه toujours. هاو البازار الرئيسي وهاو ليك الفرع الجديد. الحشاوش انواع واشكال. ال friteuse دوك نهبطوها من الكراطن نصورها لكم. المهم خوتي طلعوا لنا ال live باش كش واحد راه جاي من البعيد ولا يلحق على 4 ولا الا ما لقاش يلقى غدوه صباح. اللحم راهو جاي خاوتنا، ما بقاش بزاف اللحم. شكرا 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 على المبادرة الطيبة، هكذا كل واحد يقدر ياكل، خلي الزوالي يدير رمضان مليح. بيرسيوز شكرا، الله يحفظك اختي، ça fait plaisir، الله يعطيكم الصحة والعافية، ربي يبارك فيكم. شكرا ام جوري، اللهم زيد وبارك. كادر كيباس مرحبا بك معنا في ال live. كبسو كبسو الشعب على جراي. هاكي تشوفي اختي فيها كيلو معاها كيلو ورطل ولا 2 كيلو. ديروا لنا فرع في العفرون هكذا الناس الغرب كامل ان شاء الله. مفيدي نقي في صوص. شوفوا الطابله تاع الحشاوش. انا فتحنا لكم وحده هنا، هاي نروحوا نشوفوا الكاشير.